أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه أول وآخره وظاهره وباطنه ودرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك أن ترفع ذكرنا وتضع وزرنا وتطهر قلوبنا وتحصل فرجنا وتغفر لنا ذنوبنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تبارك في سمعنا وفي بصرنا وفي خلقنا وفي خلقنا وفي أهلنا وفي محيانا وفي عملنا وتقبل حسناتنا. نسألك الدرجة يا ربنا العلى من الجنة. نسألك الدرجة العلى من الجنة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك يا رب العالمين أن ترحمنا وترحم والدينا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء وحرمة الشقاء وسوء القضاء وشماتة. صحة في إيمان وإيمانا في حسن خلق ونجاحا يتبع الفلاح ورحمة منك وعافية منك ومغفرة منك وأنا منك. اللهم إنا نسألك الصحة والعفة وحسن الخلق ورضا بالقدر. اللهم إنا أعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. يا ربي على صراط المستقيم. اللهم إنك تسمع كلامنا وترى مكاننا مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا ولا يخفى عليك شيء من امرنا. يا ربنا نحن البؤساء الفقراء اليك يا ارحم الراحمين. نحن الفقراء اليك يا رب العالمين المستغيثين مستجيرين بك يا رب. نحن الوجلين المشفقين المقرين المعترفين اليك بذنوبنا. نسالك يا ربنا مساله المساكين ونبتهل إليك ابتهال المذنبين يا رب العالمين المذنبين وندعوك دعاء الخائفين يا رب العالمين. دعاء من خضعت له رقبته وذلت تلل جسمه يا رب ورغم التأثير يا رب العالمين. اللهم ادخل مني اللهم ادخل مني صيادة صلاة اللهم ارحمنا استرنا اللهم اغفر للمسلمين والمسلمين والمؤمنين والمؤمنين الاحياء والاموات انك وربك سميع عليم شكرا. اللهم تقبلنا في الصالحين واغفر لنا ولوالدينا ولمن كبرنا. اللهم انصرنا ولك انصرنا وارحم بنا يا ارحم الراحمين. اللهم استغفر لنا المشركين في الارض اللهم استغفر لنا اللهم شكرا.
سمعنا وأبصرنا يا رب. اللهم لك الحمد وفضلك. تجعل في قلوبنا نورا، في أسماعنا نورا، في أبصارنا نورا، وعن أيماننا نورا، وعن شمالنا نورا، وعن أمامنا نورا، واجعلنا من خلفنا نورا. اللهم يا رب كل من سألنا الدعاء، اللهم يا رب سدده واغفر له وارحمه واستر على أولاده واستر على أبنائنا وأولادنا يا رب. اللهم عاملنا بحسابك يا رب، ولا تعاملنا بسيئاتنا يا رب. اللهم انا نسألك الجنة وما قرب اليها من قول محمد، نسألك منها الفردوس الأعلى يا رب العالمين، حساب ولا سبقة عذاب يا رب. عافنا في أسمائنا وأبصارنا وأبنائنا يا رب العالمين، وتقبلنا في الصالحين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاك الله خير.